سلام خواتاتي، سلام الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا لاباس. تلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اخواتاتي وحباباتي، جيتكم اليوم جبت لكم زوج وصفات. الاولى واحد الخبز، شوفي روعه روعه، ما جا خبز ما جا بريوش ما جا، قلت لك يهبل يهبل. وجبت لكم تاني معقودة بلا بيض، معقودة بلا بيض تاع المحلات. بزاف ناس اللي عندهم حساسية من البيض وكاع، جبت لكم هذا المعقود هذا، ديريه وعينيك مغمضين، ما يتحلك في المقله ما والو. ومع تشكتشوكه تاع الفلفله اللي كامل نعرفوا نديروها، بصح كل واحد والطريقة تاعها. هذه هي، شوفوا المعقوده كي جات ما شاء الله، ما تحلتليش في المقله، ومع السر اللي خليها هكا حاكمه روحها في المقله. قبل ما ندخلوا في la vidéo اخواتاتي، ما تنساونيش من ال j'aime والاشتراك هكذاك باش la vidéo تاعنا تطلع لاكبر نسبه مشاهده والقناة تاعنا تزيد تكبر بكم اخواتاتي. ومن هذا المنبر تاني نرحب بالضيوف الجدد اللي انضموا لهذه القناة، اللي انضموا لام يسرى، نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني اخواتاتي. والمشتركين القدام نقول لكم راكم تعرفوني ونعرفكم غاية الغاية احباباتي واخواتاتي، نبغيكم ونموت عليكم كاملين. وكما راكم تشوفوا الخبز تاعي جا بزاف شباب، جا شوفوا جا منفوخ، جا روعه. شوفوا كي تدركي عليه ما يقعدش معجن الداخل، يعاود يتنسف. هيا درتهم انا خبيزات صغار، ما نبغيش ندير خبزه كبيرة، قليل وين ندير خبزه كبيرة، بصح اغلبية ندير خبيزات صغار هكا، منهم فطور وعشاء. والمعقوده تاعي اللي ما تحلتليش في المقله وجات روعه وجات شابه وجات بنينه. والصيف هذا ما يليق، هذا ما يليق. شوفوا كي ندخلوا للكوزينه هذاك نولوا مقلقين وانت نكملوا داك الفطور ولا نكملوا هذيك القهوة تاع العشية، ولا غير باش الواحد يروح يضربها بتدويشه وتكسيله. هذا ما كان اخواتاتي. على بالكم باللي السنة الصيف جا واعر وجا الحمان، يعني شوفوا انا ما كنتش كاع نحس بالحمان، يعني كنت نبغي هذاك عندي الصيف خير من المشتى، بصح هذا الخطرة وتنقول غير المشتى ولا الصيف. شوفوا وليت انا في الاخر تاعي، يعني في الشخصية تاعي انايا ما نعركش البنات، انا العرق ما نعركش، يعني بصح حسيت به، حسيت الحمى نتاع هاد الخطرة والله لا حسيت به شيرات خواتاتي. يحسن عاونهم الخدامين مساكين اللي راهم كما يقول لك معلقين في السما، يخدموا في صحاب التريسينتي، صحاب الشنطيات، صحاب اللي راهم في الشنطيات يخدموا، اللي راهم يحفروا، les maçons، يعني البنات راهو كاع الله يحسن عونهم ويجعل ربي تاني في ميزان حسناتهم. هنا نبداو على بركة الله، بسم الله. هنا شوفوا شوية الفلفله قطعتها، قطعت تاني البصل كما راكم تشوفوا، الطوماطيس تاني قطعتها. هنا درت زوج حبات طوماطيس، درت زوج حبات بصل، parce que علاه هنايا نبغيها بالبصل بزاف، نبغيها تشكشوكه ما تضرنيش، كون نديرها فلفله وحدها تضرني. وهنا على جهة درت 4 حبات بطاطا، خليتهم يغلاو على جهة. قطعت التشكشوكه تاعي ودرتها طيب. وجيت هنايا للخبز هنايا درت رطل تاع فرينه، درت فيه مغرف كبيرة خمارة تاع الخبز، مغرف كبيرة خمارة تاع الخبز هكا كما راكم تشوفوا، يعني مقادير عادية. بصح شوالا كنت تشوفوا l'astuce تاعها علاش تجيك شغل لامونه، ما تجيش خبز، تجي شابه شابه وبنينه. زدت لها هنايا مغرف كبيرة تاع السكر والملح تاني، ما نساواش الملح، toujours ديريه à côté، ما ديريش في وسط العجينة، في وسط الخماره، parce que علاه يقتلها وما تخمرلكش العجينة تاعك. درت هاد المكونات كما راكم تشوفوا، ومن بعد درت كاس ونص تاع الماء، وخليتها تتعجن. شوفوا انا كنت راح نعجنها بيدي، بصح كي كان شوية الوقت ضيق عندي وكنت مزروبه وكاع، درتها في ال pétrin. هذيك ال pétrin انايا مخليتها غير للطوارئ، ما نكذبش عليكم الشيرات، مخليتها غير للطوارئ، زعما كي نكون حاجة هكا باغية نكمل بالخاف ولا تكون عندي خرجه ولا نجبدها نعجن فيها يلا يلا ونخليها. هذه هي. هنايا شوفوا الشيرات بدات تعجن غير بشوية بشوية. الاولى ال pétrin تاعك ديريها في الان، خليها تعجن غير بشوية شغل راكي تخدمي بيدك، ومن بعد زيدي لها la vitesse، خليها تعجن ولا بيدك تاني عادي، ديري لها الماء وعجني normal. مشاوله العجينة تاعك ما تخليهاش يابسة بزاف، ما تخليهاش طرية بزاف في هذا الخبز. هذا الخبز عنده كما نقولوا حنايا عنده l'astuce تاعو وحده. شوفوا هنايا بعد ما عجنتها كما راكم تشوفوا ما راهيش طرية طرية وما راهيش يابسة. هنايا شوفوا بعد. بعد ما عجنتها رايحة ندير لها مغرف كبيرة تاع دهان، مغرف كبيرة تاع دهان كيما راكم تشوفوا. هذه هي l'astuce في الخبز تاعنا باه يجي خفيف ويجي هشيش ويجي شباب وتاكلي منه ما تاكلي وما تشبعيش، surtout مع الفلفله تشكتشوكه. ديريه تاني، ديري كيما نقولوا حنايا هكا مع تديه للبحر، تديه شوفي يجي شباب هذا الخبز روعه. يجوك ضيافك كيما هكا ديريه لهم تاني ما يحشمش وينتكل، قلت لكم وطري وقد ما يقعد ما يخسرلكش، يقعد لك يومين 3 ايام ما يخسرش، عادك يزيد يطرا ويولي شباب شغل لامونه راكي تاكلي فيها. هنا يا خواتاتي هنايا ندخل كما راكم تشوفوا الدهان يدخل في وسط العجينة، نعجنها غاية الغاية ومن بعد نغطيها ونخليها تخمر la deuxième fois. هنايا تحصلوا على هاد العجينة مطاطيه الاستيك، غطيها وخليها تخمر la deuxième fois. حنا عندنا واحد الموضوع راح نهضروا فيه، الموضوع هذا تاع الميزانية. الميزانية هنايا كاين بزاف اللي تقول لك انايا الميزانية راجلي يخلص 5 ملايين 6 ملايين، تقول لك انا ما راهيش تقدني، ما على باليش علاه. نعطيك انايا باش تقدك الشهرية تاع الزوج تاعك وباش ما نقولوا حنايا ما تضيعيش دراهم في الهواء. toujours تبعي الحاجة اللي تخصك في الدار، تعرفي الميزانية تاعك ما تقدكش، ما تروحيش الحاجة اللي ما عندهاش فايده، ما تروحيش حاجة تشري حاجة اللي نتيا في استغناء عليها. هنايا البنات بعد ما خمرت لي العجينة تاعي بيستها هكاك خبيزات صغار كما راكم تشوفوا، ودرتها في السني وزدت لها شوية تاع السانوج من الفوق كما هكا، ونخليها تخمر la troisième fois وندخلها الطيب. هنايا تبغي تدهنيها بالزيت، تبغي تدهنيها تاني ديري شوية تاع الماء وديري شوية تاع الفرينة شوية تاع الملح، تخبطيهم مليح مليح وتدهني الخبز تاعك من الفوق، يعطيه واحد الاحمرار. شوفوا روعه روعه، واحد الاحمرار ما تامنيش عقلك. هنايا دخلتها الكوشة وخليتها تخمر ومن بعد نشعل عليها ونطيبها. وهنا رجعت البطاطا تاعي بعد ما غلات، قطع نقيتها ومن بعد درتها كيما راكم تشوفي هكا في الباسينه تاعي، درت لها شوية تاع المعدنوس، شوية تاع الكمون، شوية تاع الملح. هنا ما كانش عندي فلفل اسود، كون كان عندي فلفل اسود نديره، خسارة ما كانش عندي. بحرت لي كاع كي كمل لي الحرور وما يعني ما صرت كي ندير. هنايا درت شوية تاع الزعفران، ولا كان عندك الكركم ديري الكركم تاني، يعطيها واحد المنظر ويعطيها واحد شباب يعني. ومن بعد قعدت نهرس فيها بهذيك الهراسه كيما هكا، مرستها مليح ومن بعد خدمت بيدي. ما كاش كيما من تخدمي بيدك، تخدمي بيدك حاجة روعه، تحسي باللذه تاع الحاجة اللي راكي تخدمي فيها. هذه هي خواتاتي، قلت لك toujours روحي للضروريات، روحي الاولى للكوزينه، شوفي شي يخصك في الكوزينة، ماشي غير روح وشري، ماشي غير روح وشري، شري الحاجة اللي تخصك، الحاجة اللي ياكلوها وليداتك، الحاجة اللي تستحقيها. ما تروحيش تشري نتيا، نقولوا حنايا انتي في غنى عن البسه، تروحي تشري نتيا لبسه غالية وانتي يا ربي ولا خرجتي بها deux fois ولا trois fois راكي مليحة. تروحي تشري مستحضرات تجميليه، مصطلحات تجميليه غالية وانتي في غنى عنها. هاد الصوالح شوفي ما طيقي ديري والو. انا كي نقول لك ما طيقي ديري والو بهم، دراهمك في دقيقة في رمشه عين يروحوا لك. هنايا الشيرات شوفوا، جبت هنا شوية تاع الفرينة، هنا درت شوية تاع الفرينة 3 مغارف، زدت لها شوية تاع الزيت، نخلطها مليح مليح كيما هكا، ومن بعد ندير لها شوية تاع الماء وشوية تاع الزعفران ولا الكركم. هادي l'appareil هادي اللي راني نخدم فيها هي تحكم لك الحبة تاع المعقود تاعك وما تنتحلكش في المقله، وتجيك شابه وتجيك كيما معقودة المحلات. هذا هو سر المعقوده تاع برا اللي يخدموها صحاب المحلات، في رمشه عين وتجي شابه وعليها كيما يقول لك الطالب بكثرة. شوفوا ما كاش حنايا ناس الغرب منا كاع يبغوا المعقوده، كاع ما كاش ما يبغيش المعقوده، يديروها كاسكروط، يديروها surtout في le moment تاع البحر، تنتكل بالبزاف. وثاني بزاف الناس اللي يبغوا يخدموها كمشاريع واللي يبغوا يديروا المعقود كمشروع يخدموا به في هذا، نقولوا حنا غير في هذا الصيف كيما هكا. هذا المعقود راه بلا بيض، ما فيهش البيض كيما شتي، ما فيه ni بياض ni صفار، يعني عادي. هنايا بعد ما خلطت هذيك l'appareil تاعي زدت لها شوية تاع الزعفران هكا ولا كركم ولا اللي عندك ديريه، l'essentiel يعطيك هذاك اللون الاصفر، هذاك اللون الشباب اللي يبهي لنا الحبة تاع المعقود تاعنا. خلطيها مليح مليح كيما هكا، ومن بعد خليها في الفريجيدير واحد 5 دقائق ولا ربع ساعة ولا بيد ما وجدتي الحبيبة تاع المعقوده تاعك، وتما تبداي تخدمي فيهم. هي خدمة تاعها سهلة باش ما تنتحلكش وتجيك بنينه وتجيك شابه. هذه هي. هنا شوفي بعد ما الحبة تاع انا خدمتهم، هنا الحبة شوفي ما تكبريهاش، ديريها صغيرة parce que علاه كي راح تدخليها في هذيك l'appareil هذيك رايحة تنتفخ لك. هنا تبغي ديري لها الخماره هذيك l'appareil، تبغي ما ديريلهاش. انا ما بغيتش ندير لها الخماره، بغيتها غير كيما هكا parce que علاه كاين بزاف اللي يديروا لها الخماره باش تزيد تتgonfla غاية الغاية في المقله، mais انا لا درتها بلا خمارة، درتها غير كيما هكا وجات شابه وجات بنينه، يعني روعه ما شاء الله تبارك الرحمن. والدراري هذا ما يبغوا في هذا الصيف، والازواج تاعنا تاني هذا ما يبغوا المعقود ويبغوا هاد الصوالح اللي يكونوا اقتصاديين وخفاف. كيما قلت لك اختي، انتيا الاولى كي الزوج تاعك يجيب هذيك الشهرية تاعه ولا الشهرية تاعك تاني كيف كيف على هلا، الاولى روحي الحاجة اللي خاصاتك، حاجة اللي خاصاتك روحي لها، حاجة باش خاصاتك ما تروحي لهاش. قلعي دراهم تاع تريسينتي، قلعي دراهم تاع الماء، قلعي دراهم تاع الكرا اذا كنتي كاريه، قلعي دراهم تاني نقولوا حنايا تاع الطبيب ولا حاجة تاع الطوارئ، هادو قلعيهم، هادو وخريهم على جهة. ديري في بالك باللي هادي 200 mille تاع تريسينتي، وهادي 100 mille تاع الماء، وهذه 200 mille هكا نقولوا حنايا تاع طبيب ولا، وخريها على جهة. ها راكي قلعتي نقولوا 200 mille في 200 mille في 100 mille، راكي قلعتي 500 mille، حطيها على جهة ما توشيهاش. هذيك اللي بقات لك روحي صرفي منها الحاجة اللي تخصك وتسعفيني، ديري المصروف الشهري parce que المصروف الاسبوعي هو اللي غادي يخرجك في بزاف مصاريف وتخسري اكثر من اللي تستهلكيه. انت ديري المصروف الشهري، تعرفي انت الزيت بيدو زيت يشد لك شهر، ديري بيدو زيت. تعرفي القهوة عندك كيلو شد لك شهر، ديري كيلو قهوة. تعرفي 3 كيلو سكر تشد لك، هذا زعما 3 كيلو مع اللي تسكري مع هكا خطره على خطره كاطو، خطره على خطره تحلية وكاع. ديري تاني شري السميد، السميد كما يقول لك اطعام وكسره. تاني شري فرينه، الفرينة تاني انتي شوفي تقدك 5 كيلو تاع شهر واخري 5 كيلو تاع شهر. هذه هي صوالح اللي تستحقيهم. زوج قوابس تاع الملح، ديري زوج قرع تاع الخل، هادو حنا نقولوا مصروف الشهري. les pâtes على بالكم الصيف هذا الدراري يبغوا les pâtes، les pâtes تاني اشري متنوعة، ما تشريش غير سباغيتي هكا مقارون simple، ولا اشري سباغيتي مقارون، مقارون تاع الصدفيه، مقارون هذاك تاع الرسولات. شوفي شري انواع متنوعة من les pâtes كل خطره وديري حاجة. تعرفي باللي تشري كارانتيكا، حمص تاع الكارانتيكا تشري، هذا هو المصروف الشهري. ولا كي نقول حنايا تشري الدجاج وتشري اللحم، اشري دجاجه قسميها على شحال من طرف، ولا زوج دجاجات قسميهم على شحال من طرف، وهذه هي. واللحم تاني تشري اللحم قسميه des petits morceaux هكا، كل خطره قيسي شوية باش تعطيك البنه للشوربه ولا حريره ولا طعام ولا، وهذه هي. هنا ما تروحيش الحاجة اللي ما تخصكش، كاين تروح للمكياج، تروح لللبسه الغالية، تروح للمواعين الغاليين، تروح غير الصوالح اللي high classe، هذاك الحوايج اللي شريتيهم اصلا الشهرية complet راكي حطيتيها، ومن بعد شا تاكلي، ومن بعد الا مرضتي ولا مرض لك واحد من العائلة ولا شاو المصروف انت اللي مين راكي رايحة تجيبي مين. ما تروحيش للصوالح اللي ما تسحقيهمش، التفاهات هذوك التفاهات ما تروحي لهمش، حبسيهم التفاهات، الحلاوات، الشوكولا بالزيادة، الصوالح الدراري بالزيادة اللي ما يسحقوهمش، les jouets هذوك ما تروحي لهمش نهائيا. هنايا تقضبي الميزانية تاعك ويبقاو لك دراهم تفوتي الشهرية تاعك كما يلزم، ويبقاو لك دراهم كما يقول لك حتى يلقاك الشهر الزاوج. هذه هي اخواتاتي وحباباتي. هنا بعد ما طاب الخبز تاعي شوفوا كي جا الشباب وجا خفيف وجا هشيش، جا روعه، شهيتكم في الجنة. والمعقوده تاعي جات تاني خفيفة وشابه ما شاء الله، شهيتكم في الجنة. وكما قلت لكم ما تنساونيش، جمجمولي يا البنات، وطلعوا لي la vidéo، ومازال كاين جديد وراح نشوفوا معايا ان شاء الله بربي الاطباق اللي حنقدمها لكم اقتصادية وسهلة وهمسات وجماعه، ونهضروا ونضحكوا كما يقول لك نتعاونوا على هم الدنيا. هذه هي. هنا تاني الفلفله تاعي تشكشوكتي بعد ما طابت جات شابه جات بنينه. وهنا قسمت لكم باش تشوفوا الخبز تاعي كيفاش جا من الداخل، جا روعه، جا خفيف وما جاش معجن. هذه هي. نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وفي همسة اخرى، وفي موضوع جديد. ونقول لك تهلاي لي في روحك، ومع الف الف.